جهاد طروادة تعبير جديد على الأذن العربية، يعبر عن السياسة التي يتبعها النظام الإيراني في دعم بعض الجماعات السنية المتطرفة لنشر الفوضى في عواصم عربية مهمة يمثل تدميرها خدمة للمصالح الإيرانية. فما هي هذه الدول؟ وما هي أحصنة طروادة المستخدمة في تلك الخطة؟ طهران، بغداد، دمشق، بيروت، صنعاء، مقدشو وغيرها، عواصم مختلفة في قارات مختلفة، بل ومذاهب دينية مختلفة. لكن ما الذي جمع بين كل هذه المدن؟ جميعها عصف بها الإرهاب. لطالما عرف الفرس ببراعتهم في مد الجسور لربط ربوع المناطق التي يبسطون سيطرتهم عليها، لكن بلاد فارس الأمس ليست كإيران اليوم، رغم أنها تبرع في تنفيذ المهمة نفسها. فهذه المرة ليست جسوراً عادية، بل جسور إرهاب تضمن لهم ربط بؤرهم الإرهابية بعضها ببعض لبسط سيطرتهم ونفوذهم عليها. تولي إيران للصومال أهمية كبرى بسبب موقعه الجغرافي الفريد وما يحويه باطن الأرض فيه من كنوز وخيرات طبيعية من شتى المعادن المختلفة. الصومال قلب القرن الإفريقي النابض، يمتلك موقعاً جغرافياً يغبط عليه، إذ يتحكم في البحر الأحمر ومضيق باب المندب، والذي يؤدي إلى أهم الممرات الملاحية في العالم، قناة السويس، والتي يمر منها وحدها أكثر من 13% من الملاحة العالمية. السيطرة عليه إذن تجعل من إيران المتحكم الأول في هذه الممرات الاستراتيجية. وبما أن إيران تقع مباشرة على مضيق هرمز، فهذا يجعلها بشكل مباشر تغذي أوهامها التوسعية بمحاصرة شبه الجزيرة العربية بالكامل. كينيا هي إحدى البلدان التي اكتوت بنيران إرهاب جماعات الشباب ومن على شاكلتهم، فتأثير الشباب ومن ورائهم إيران لن يقتصر فقط على العبث بأمن واستقرار الصومال، بل امتد ليضرب جيرانها وعلى رأسهم كينيا. فكان من الضروري أن نستمع لكيف تنظر نيروبي لهذه الجماعات الإرهابية. Al-Shabaab has been used as pawns by different countries, both within the region as well as the outside, the region. Fundamentally, because of the ongoing rivalries within the region, some countries were deploying them to advance domestic and regional interests. And therefore, to claim that these are religious outfit would actually be a misnomer, would be a mistake, because they don't, while they, for instance, they're predominantly a Sunni outfit, they're always very willing to accept help, whether it's from the Shia or from other groups that may not even be Islamic at all. لكن ما الذي جمع إيران الشيعية بحركة إرهابية سنية مثل حركة الشباب الصومالية؟ الإجابة ببساطة تتكون من كلمتين: تنظيم القاعدة، والذي تدين له حركة الشباب بالولاء، ويقبع زعيمه الجديد سيف العدل في العاصمة الإيرانية طهران، وهو ما كشفه وزير الإعلام الصومالي داوود عويس جامع في تصريحاته الخاصة لأخبار الآن من العاصمة مقدشو. We agree that they are linked to Al-Qaeda and we consider them that they are also part of international terrorism who are causing mayhem in our country. Since he became the leader of Al-Qaeda, definitely they will still be communicating and they will still be contacting, because he is the leader of Al-Qaeda and Al-Qaeda is linked to Al-Shabaab. So if the former leader was killed, definitely the new leader will communicate with his affiliates all over the world. So we assume that there is an existing relations between them. ذات الكلام أكد عليه عبد السلام غوليد نائب رئيس جهاز المخابرات الصومالي السابق. In Somalia we call Al-Shabaab, but they are the global network of Al-Qaeda. They are the Somalis, but the mind and the methods and the means they use is not Somali. It's Al-Qaeda, it's international, it's a global terror. لكن كيف يبدأ التسلسل وخارطة الطريق من طهران حتى مقدشو؟
من يتابع السياسة الإيرانية يدرك بما لا يدع مجالاً للشك أنها لا تقفز لخطوة بقدم وتبقي قدمها الأخرى معلقة في خطوة سابقة، وإنما تتبع أسلوب التسلسل في كل شيء. فلكي تضع طهران إحدى قدميها على الضفة الغربية من مضيق باب المندب كان لزاماً عليها تثبيت قدمها الأولى على الضفة الشرقية. ولا تجد إيران في هذه اللعبة سوى أسلوبها المفضل لتخطيها، ألا وهو بناء جسور الإرهاب. فجسر حوثي اليمن يصل بطهران إلى جسر الشباب في الصومال، ومن ثم تبدأ في بناء جسور أخرى للتوغل بها في إفريقيا، وهو ما ذكره السيد وليد على لسان أحد قيادي الشباب في الصومال. I remember like the story they used to tell me. They said we Mujahideen have two goals in this part of the world. Somalia and the Yemen going to be our two positions. Al-Qaeda basically. There's no sea between Yemen all the way. You can drive a car from Yemen all the way to other end of Arabian country, to Iran, to Turkey. And then Somalia, you can travel from Somalia all the way to Nigeria. They say this is a very important strategic place, and Somalia will be our base. وبغية تحقيق هذا الهدف لجأت إيران إلى تأسيس علاقات سرية مع حركة الشباب، متخذة من القاعدة وسيطاً بين الطرفين، حيث حاولت من خلال اعتمادها على منظماتها الخيرية في نشر التشيع والتجسس تمهيداً للتعاون مع حركة الشباب، كما فتحت أبوابها أمام البعثات الدراسية القادمة من أفريقيا، وخاصة إقليم شرق إفريقيا، للدراسات في الحوزات الدينية. واعتمدت العلاقة بين إيران وحركة الشباب على مبدأ تحقيق المصالح المتبادلة للطرفين. ففي عام 2018 كشف تقرير صادر عن لجنة الأمم المتحدة عن ضلوع إيران في تمويل وتسليح حركة الشباب عبر جماعة الحوثيين في اليمن، والتي شكلت جسر الإرهاب الرئيسي بين آسيا وإفريقيا. Now the network between Al-Qaeda, International Al-Qaeda, and the Somali branch, which is Al-Shabaab, is true from Yemen to the Red Sea to Indian Ocean. So we know there's yearly or every 6 months, Al-Qaeda send a high-level delegates to Al-Shabaab. So they bring it trainings, they bring the equipment, they bring a message, and they take something back to Al-Qaeda. So we know they are very close. They work together. The weapon that Al-Shabaab used to come from Yemen, and truly it is Al-Qaeda in Yemen and Al-Qaeda in Somalia are just one network. في المقابل تحصل طهران على نفوذ للتحكم في الممرات البحرية الهامة في المنطقة، كما تحصل على الفحم الذي تحتاجه بشدة بل وتصدره بعد ذلك، فضلاً عن العامل الأهم وهو حصولها على اليورانيوم الذي تحتاجه لإكمال حلمها النووي. كما يقف الاستقرار والتنمية في علاقة عكسية مع الإرهاب والدمار، فإنهما أيضاً يقفان أمام إيران ومشروعها التوسعي في ذات العلاقة العكسية. فالسبيل الوحيد لتحقيق أطماع إيران في أي دولة أو إقليم هو ضرب استقرارها وأمنها وتمكين الإرهاب منها ومن مفاصلها، ومن ثم يمكن سيطرة طهران عليها من على بعد عبر وكلائها الذين يمثلون أحصنة طروادة. لكن يبقى التساؤل الأبرز: كيف لعاصمة المذهب الشيعي في العالم أن تجند جماعات إرهابية سنية لتحقيق مآلاتها وأهدافها التوسعية؟ وكيف تقبل تلك الجماعات الإرهابية السنية أن تلعب دور دمى أحصنة طروادة في يد نظام الملالي الذي يكن الكراهية للشعوب الإسلامية السنية؟ The Iranian engagement in East Africa is not fundamentally based on religious purposes, and they don't form allies based on whether they're Shia or they're Sunni. The Iranian interest in East Africa especially is based on their own economic interest. لا ثوابت إذن في السياسة، وأن عدو الأمس قد يصير صديق اليوم، وأن أكبر المبادئ قد تنهار عندما تتلاقى المصالح السياسية. لكن الأمر الأكثر وضوحاً أنه لا مبادئ للطرفين من الأساس، لهذا كان من السهل جداً اتفاقهما على الهدف نفسه.
هدف الجماعات الإرهابية ضرب الاستقرار في المنطقة، وهدف طهران السيطرة على المنطقة بعدما يضربها الإرهاب. معركة يفوز فيها الإرهاب والتطرف سنيا كان أم شيعيا، فمثلما كان أول الجسر شيعيا في اليمن وآخره سنيا في مقديشو، وقبله في دمشق وبيروت وبغداد والقائمة تطول، فإيران تتعامل مع كل تلك العواصم كمفاصل تربط كل منها بجنزير دبابتها وتحكمه في طريقها نحو ضرب المنطقة ضمن خطتها الكبرى جهاد طروادة.